عليكم، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خاوتنا، ال promotion تاعنا مازالت متواصلة متواصلة برشمات جدد ما شاء الله. رانا عاودنا وفرناهم البارح، اليوم صباح درت لكم فيديو راح نوريكم الرشمات اللي راهم disponibles عندنا. رشمات باهيين كيف ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا كيما العادة. هذا راه خلاص لنا تاع تيل، جيتو البارح طلبتوه، راه عاود توفر، هذا راه disponible عندنا. هذا ثاني مشينا على كيف ما شاء الله، ثاني راه عاود توفر لنا في محل أصالة. ال promotion تاعنا مازالت متواصلة، روبة ب150، ثاني تاع تيل رانا دخلناهم ب150. مرحبا بكم. خواتنا، كما قلت لكم هذا الرشمة ثاني راكم طلبتوها علينا بزاف، راهي disponible عندنا. هذه مشات لنا الكيف، راهي ب les couleurs وب les tailles. هذه ثاني ما شاء الله كما العادة ثاني هايلة ما شاء الله، تجي les manches تاعها مراوح، راهي disponible. هذه تاع تيل، عندنا بزاف موتيفات تاع تيل رانا حطيناهم ب150. هذه ثاني روعة ما شاء الله، مشات لنا ورانا عاودنا ووفرناها في محل أصالة، راهي ب les tailles و les couleurs. هذا ثاني هايل، هذا الرشمة هذه هايلة ثاني ما شاء الله، راهي هذو كامل راهم disponibles ب les tailles و les couleurs. خاوتنا، كيما قلت لكم هذه تاع تيل راهم les motifs تاعها كامل دخلتهم ب150. هادو تاع تيل عندنا بزاف les motifs فيها، راهي ب150 كيما العادة، راهي ب les tailles و les couleurs ثاني، ودخلناها مع ال promotion 150. تاع تيل هذه راهي ب150. مرحبا بكم في محل الاصالة للحقائب والالبسه. ال promotion تاعنا متواصله، روبه ب150 في محل الاصالة.